حيت الناس اخويا بغيناك تعرف، بغيتك تجري معاها. 90% كتموت فابور بالسرعه. كيقول لي حكى الافات، والواحد لا غادي ب100 يمشي ب80 ولا 70. وكيتسناو. ويحكم الفوله. هادشي غيبقى لك ذكرى. قال لي، قلت لي راه التليفون اللي عندك تصوني ليه. غيبقى لك راه خلاه ذكرى عند مول بياس. وتاريخ، ذكرى وتاريخ هادشي. مازال غنتكى عليهم. سولني. ومازال غنتكى عليهم. شكون هم؟ وغنجبد لهم التاريخ والجغرافيا ديال البلاد. راه بنتي قبيلة درتي مع داك ديال الجماعه، قلتي ليه لا، ديال جاب الحائط لي ما عرفتش. حسن. قلتي لي ديال الحائط، قلتي لي ما نعقلش عليه. اش قال لك ديال انت؟ واش كان يهضر معاك؟ كان علاش؟ مهندس في مهندس وديال وديال الجامعه. ال titre ديال القدي اللي عشيناه في les campagnes في كليرمون-فيرون معنا كليرمون. ناعمة خلادي. واش قدي هو اللي راه كان عندي التصاور. قدي هو اللي كان زحف؟ وقت اللي كان مقابل ال restaurant اللي كان في فرنسا في لا، كليرمون واش فيرون. اللي كان زحف تا تما؟ خويا عمي المعطي. اللي كان زحف تما. تغداو نهضروا في هذه المسالة ونقدوا. صافي. تغداو ونهضروا. واش شنو غتصاوب لي اللعيبات انا؟ هو اش كيقول لك؟ دابا انا هو شنو؟ تصنت تصنت، كزير ماشي باللفت، انا كاع النهار وانا حداكم وما كاين حتى حاجه. ما نخدمش معاهم. عرفتي اش قال لك الاخر؟ قال لي يا هشام، قال لك هشام عنده شي جولف ولا ماشي جولف، خاصك تمشي معايا. كتجز علاش كتصيفط لعبه وقلبي. تمشي معايا. الشيوي يخدم مع الشيوي. راه يلا. كانوا هذوك البيوت يدويو، كنطلعوا لفوق ومي السعدي ونبيت. ما عاودش. راه في راسو حتى حاجة. يونس. ما معاوش ليتر. ما عاودش يونس. ما معاوش ليتر. ويونس. ما معاوش. والله كون عاودت واحد الفيلم، عرفتي شنو فيلم؟ راه طويل، البيضاوي جا. اسبوعين كان معايا فنان. جا البيضاوي، عرفتي شنو جا ناوي يقول لهم البيضاوي راه فينا لكم كل شيء. صافي. راه فرش خالد. البشير دار مع البعناني، هات البشير دار مع البعناني. وفاش جا يوسف تقاويه زاد سلت، واحد بغى يدير يقنيه. واسمع. واحد بغى يدير يقنيه. الرومية هي راه في الدار وطلعت. بغى يشد لي القنيه، بغى يدير لي القنيه. مشيتي هاكاك الخوادر سلم عليهم، راه شادني دار ليا صوت وصورو صاكابي راه في المطار. قال لي قبيلة، قال لي تمشي معايا، ما بغيتش نمشي معاه. كنت تمشي قال راه معاه. في المطار هو حيد حيد الطريق. لا، بغينا نشوفوا ان البيضاوي كيسوق، الدراري لا تعرفوا ما كيسوقش اخويا. تسكن فين؟ ها هي الفوق اخويا. شو راه هذا الطوموبيل هكا قدره ربانيه. انتم اخويا بالقدرة الربانيه، اللهم بارك. عمر ورا فرش خارة دقدق واحد يمشي خاطر.